السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل شيء بخير، انتم هانيين؟ الحمد لله والشكر لله. اليوم قدمت معكم هاد mini cheesecake، تيجي زوين وتيجي هماوي. شفتوا كيفاش تيجي واعر ما شاء الله. دابا غادي نفرق معكم واحد الوحيدة باش تشوفوها. شفتوا كيفاش تيجي واعر ما شاء الله، وتيجي هماوي وتيجي اقتصادي. ها هو كيفاش جا. دروك ان شاء الله غادي نقدم معكم الحشوه. عندي هنا واحد الباكيه ديال ماريا ديال البسكوي، غادي نقبطها وغادي نطحنها، وذوبت واحد 100 غرام ديال الزبدة حتى ولات ليا noisette، ما بقاش فيها داك الماء ديالها. هي باش بغيت نجمع البسكوي. دابا البسكوي غادي نطحنو مزيان حتى يطحن ليا. تنمشي هكا حتى تيطحن. دابا فاش طحن ليا غادي نزيد عليه الزبدة باش يتلبس ليا بها. فاش تندير ليه بحال هكا تتلبسوه الزبدة مزيان. صافي هنا غادي نخويه وغادي ندير داك الكماله ديالو اللي بقات ديال البسكوي. غادي نطحنها حتى هي. صافي تنبقى نطحن فيه حتى تنكمل ان شاء الله. وديما تندير ديك الزبدة مع البسكوي تطحن ليا باش يجي داك البسكوي ملبس بديك الزبدة. صافي هذا هو القوام اللي بغيت نوصل ليه. دابا غادي نجيب هذوك ديال السيليكون ونبقى نعمر فيهم. انا كنت كنت راسي تنفيلمي، بصح انا ما شعلت الكاميرا حتى لقيت راسي ما تنفيلمي. اللي دابا غادي ندير لهم بحال هكا، نقاد فيهم هاد البسكوي. نجيب شي كاس ونقاد فيهم هاد البسكوي حتى تنقادو مزيان في هاد السيليكون. ونمشي نوجد معكم الكريمة الثانية اللي بغيت ندير لها من الفوق ديال البسكوي. عندي هنا 4 العلب ديال هاد الجبن ديال هاد بيرلي، غادي نقبضهم ونديرهم في هاد ال mixeur. وعندي كاس ديال الحليب بودره، وعندي واحد 5 الفرماجات. غادي نميكسي كلشي، غادي نديرو نميكسيو مزيان حتى تخرج ليا كريمة. صافي غادي نطحنهم حتى تيطحنوا مزيان، نزيد عليهم داك الحليب وداك الفرماج. انا فاش طحنتهم تنحيد دروك هذاك الفائض اللي بقى ليا في هذا ال mixeur. غادي نجيب دوك القوالب ديال السيليكون وغادي نزيد على ديك البسكوي، نزيد عليه هاد الكريمة نقادها فيهم مزيان حتى تتقاد ليا. وغادي ندخلها ان شاء الله الفران تيب ليا، تنشف ليا ديك الطبقة الفوقانيه. غادي نجيب واحد الصينية وغادي نديرهم فيها، ندخلهم الفران واحد 2 دقائق ولا 3 تنشف ليا ديك الكريمة من الفوق. هنا غادي نوجد الكريمة اللي غادي ندير ليهم من الفوق. عندي هاد جولي وعندي كاس تاع الماء وغادي نديرهم فوق البوطه. راه زوين هاد جولي، تيجي واعر في التزيين. غادي نحركو مزيان ونديرو فوق البوطه يطبخ ليا، صافي. وغادي نجيب ديك les cheesecakes ديالي. هذا هو النوع، راه موجود في السواق وعند صحاب الحلاوي غادي يكون عندهم. غادي نجيب داك سميتو، غادي نخويه. شفتوا كيفاش تيجي عاقد زوين. وغادي نجيب هاد القوالب، شفتوا غنشفو ديك الكريمة نشفت، غادي نخويها عليها من الفوق، صافي. تنمشي هكا حتى كلشي تنعمرهم ان شاء الله بهاد نبقى غادي هكا حتى تنكمل. غير دغيا تتنشف هاد الكريمة اللي من الفوق، دغيا تتنشف، دير لها واحد ساعتين ولا 3 السوايع وتتنشف دغيا. صافي، دابا سويتهم كاملين، دخلتهم الثلاجة واحد 3 السوايع، غلفتهم ودخلتهم. دروك هاني جبدتهم، دازت 3 السوايع باش دخلتهم الثلاجة. دابا غادي نقدمهم ان شاء الله. حيدت عليهم هاد البلاستيك، غادي ندير اليوم هكا، وإلا ما تحلوا لكم ديروا الموس على الجنب باش يخرجوا لكم السيليكون. شفتوهم كي تيجوا، انا قدمتهم في هذا ديال الحلوة، تيجي ما شاء الله زوينين وتيجيهم ناويين. ديروا بحال هكا الموس على الظهر ديالو ودوزوهم على الجوانب الا كانوا لصقوا لكم، دغيا تيخرجوا بسهولة. صافي، تنمشي هكا حتى تنسالي ان شاء الله، تنكملهم. وهذا هو les cheesecakes ديالي، تيجي على هذا الشكل وتيجي هماوي وتيجي زوين ما شاء الله. شفتوه كيفاش تيجي واعر ما شاء الله. واللي عجبته هاد القناة يدخل عندي ويشرفني فيها وعاونيني عليها، الله يرحم لكم الوالدين، باش حتى انا ان شاء الله توصل لي هاد القناة. عاونوني عليها فضلا وليس امرا. واللي عجبو المحتوى ديالي يدخل عندي، مرحبا به، قناتي وقناتكم وشرفوني فيها. وشكرا كاع للناس اللي معاونين معايا والناس اللي تيدخلوا عندي، شكرا لكم بزاف. وما تنسونيش ب j'aime وبواحد الاشتراك، وديروا لي التعاليق اللي عجبتو القناة يدير لي التعاليق. وشكرا لكم حتى الفيديو المقبل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.